كل الكائنات الحية محتاجة غذاء عشان تقدر تعيش. بس يا ترى النباتات بتتغذى على إيه؟ إجابة السؤال ده هنلاقيها في تجربة في كتاب العلوم لسنة رابعة ابتدائي. الكشف عن وجود النشا بالأوراق الخضراء. الأدوات: نبات أخضر اتعرض للشمس لعدة ساعات، كوباية فيها مية مغلية، كوباية فيها كحول إيثيلي، كوباية فيها محلول يود. الخطوات: هنقطع ورقة خضراء من أوراق النبات، هنحط الورقة دي لمدة 30 ثانية في المية المغلية، بعدين نرجع نحط الورقة دي لمدة دقيقة في الكحول الإيثيلي، وفي الآخر هنحط الورقة في محلول اليود. هنشوف إيه؟ هنشوف إن لون الورقة اتغير للون أقرب للأزرق. التفسير: اللون الأزرق ده دليل على إن الورقة كان فيها نشا، لأن النشا هي اللي بتتفاعل مع اليود وتدي اللون ده. النشا دي عبارة عن سكريات بتتخزن في أوراق النباتات عشان يتغذى النبات عليها. ده معناه إن النبات بيصنع غذائه المكون من النشا بنفسه، وده بيتم من خلال عملية البناء الضوئي اللي بتتعمل بأوراق النباتات.